في العديد من الأغاني اللي بتكون خالدة في ذاكرة الشعوب بتتحول مع مرور الزمن لرمز من رموزها، بل وأحيانا بتكون بمقام النشيد الوطني اللي بيعبر عن وجدان الناس وآمالهم وتاريخهم. من الأغاني دي أغنية عازة في هواك، العمل الخالد اللي كتبه ولحن وغناه الراحل خليل فرح في عشرينيات القرن الماضي، والفضل لليوم محافظ على مكانته كواحد من أعظم الأعمال الوطنية في تاريخ السودان. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم حسن أسامة حسن، ده برنامج النفاج نافذة للتراث والثقافة والتاريخ السوداني. قبل ما تكون عازة في هواك أغنية كانت رسالة وطنية خرجت من قلب شاعر عاش القرب والمرض، لكنه ظل متعلق بالسودان بكل جوارحه. كتب الفنان خليل فرح وهو بيتلقى العلاج في مستشفى المواساة بمدينة الإسكندرية في مصر، فكانت كلماته مليانة بالشوق والحنين للوطن والإيمان بأن السودان يستحق الحرية والنهضة. ولأن البلد كانت تحت الحكم الاستعماري البريطاني، لجأ خليل فرح إلى الرمز، فاختار اسم عازة عشان يخفي المعنى الوطني الحقيقي عن أعين الرغابة. بمرور الزمن استقرت الرواية الأشهر بأنه عزة كانت رمز للسودان نفسه، رغم وجود رأي آخر بيقول إنها بتشير لعزة محمد عبد الله زوجة المناضل علي عبد اللطيف اللي اشتهرت بمواقفها الوطنية في أحداث ثورة 1924. من أول بيت في القصيدة عازة في هواك عزة نحن الجبال، بيعلن خليل فرح إنه حب الوطن هو مصدر العزة والكرامة، وإنه أبناء السودان ثابتين زي الجبال وأشداك النبال في الدفاع عن أرضهم. بعد ذلك بينتقل للحديث عن شوقه الذي حرم النوم وعن أمنيته والعودة لرؤية بلد وأهله، مؤكد إنه ما نسى وطن الجمال يوم ولم يبحث عن بديل له، بيستعيد ذكريات الخرطوم وشنبات ومدرمان ويستحضر أيام الشباب. بعدين بيوجه رسالة للأجيال الجديدة بيقول يا إن الشباب نهضوا وجددوا القيم وتركوا الخيال، وهي دعوة واضحة للعمل والتجديد وبناء الوطن. أما من الناحية الفنية فقد كانت الأغنية خطوة كبيرة في تطوير الموسيقى السودانية. اعتمد خليل فرح على السلم الخماسي المعروف في السودان، لكنه أضاف له تجديدات غير مسبوقة زي الانتقال بين المقامات المختلفة والاستفادة من إيقاعات الفالس والمارش واستخدام البيانو والكمان إلى جانب الغناء. والأمر ده ما كان مألوف في أغنيات الحقيبة في الوقت ذاك، وحتى هذا كان بيتخلى الأغنية تعدد تفسيرات، في الناس من رأى إنه بتعبر عن معاناة الشاعر مع المرض، وناس اعتبروها صوت للحنين والحسرة والشوق للوطن. ولأنه العمل ده كان صادق وعظيم فقد عاش طويل بعد رحيل صاحبه. كان عزة في هواك عدد كبير من كبار الفنانين السودانيين، منهم عبد العزيز محمد داوود وسيد خليفة ومحمد اللمين وعثمان حسين ومصطفى سيد أحمد ومبارك البخيت وحمد الريح ومحمود عبد العزيز والعبراوي وعقد الجلاد وكورال جامعة السودان وغيرهم. وقدموها جوائز طلاب معهد الموسيقى والمسرح عام 1974 في آداب اعتبروه كثير من النقاد والجمهور من أجمل ما قدم للأغنية، لأنه عاد تقديمه بروح جديدة مع المحافظة على أصالتها. وما اقتصر انتشارها على السودان، بل غنتها فرق موسيقية في روسيا والصين وأثيوبيا واليابان وفرنسا، وترجمت إلى اللغة الأمهرية وأداها الفنان الأثيوبي تليهون جيساسي، أي أن تصبح واحدة من أشهر الأغنيات السودانية خارج البلاد. وبيرى عدد كبير من الناس إنه سر خلود عازة في هواك هو إنها تجاوزت حدود الأغنية وأصبحت نشيد الوجدان السوداني، في تربط بين حب الإنسان لوطنه وحبه للحياة، وبتخلق في كل مرة تغنى فيها إحساس بالفخر والانتماء. ويعتبر إنه الأداء الجماعي لمعهد الموسيقى والمسرح المنح الأغنية ميلاد جديد، وأثبت إنه الأعمال العظيمة ما بتموت إنما تتجدد مع كل جيل. بعد مرور ما يقارب القرن كامل على ميلاد الأغنية، ما زالت عازة في هواك حاضرة في وجدان السودانيين، تردد في المناسبات الوطنية والثقافية وتغنى بنفس الشغف اللي غناه به خليل فرح لأول مرة. في ما مجرد قصيدة أو لحن جميل، وإنما وثيقة وطنية خالدة ولحن حمل صوت السودان للعالم وأصبح رمزي للوطن، ودليل على عبقرية خليل فرح القدر واستطاع أن يكتب عمل تجاوز حدود الزمن عشان يظل خالد في ذاكرة السودان وأهله. شاعرنا خليل فرح بيقول عازة في هواك عزة نحن الجبال، وللبخوت صفاك عزة نحن النبال، عازة ما بنوم الليل محال وبحسب النجوم فوق الرحال، 200 عود أشوف ظبياتنا الكحال، عازة ما سليت وطن الجمال ولا ابتقيت بديل غير الكمال، وقلبي لي سواك ما شفت مال، خذيني باليمين وانا راقد شمال، عزة ما نسيت جنة بلال وملعب الشباب تحت الظلال، نحن كالزهور فوق التلال، نشابل النجوم وانا ظافر الهلال، عزة جسمي صار زي الخلال
وحظي في الركاب صاب الكلال، وقلبي لسه ما عرف الملال، أظن ود قبيل وكريم الخصال. عز ما اشتهيت نوم الحجال ولا السوار، عز ما اشتهيت نوم الحجال ولا السوار، بكى في يمين جال، وعز في الفريق ليضيق مجال، قبيلة بيت قبيل ملأ الكون رجال. عز شوفت كيف نهض العيال، جددوا القديم وتركوا الخيال، روحك يا مسماح سلك السيال، شجوا الفؤاد حي محسور الليال. عز في الفؤاد سحرك حلال، ونار هواك شفوتيه دلال، ودمعي في هواك حلو كالزلال، تزيد كل يوم عظمة أزداد جلال. عز في حز الخرطوم قبال، وعز في جنان شنبات حبال، وعز لي ربوع مدر جبال، وعز في الفؤاد دوا يشفي الوبال. رحم الله شاعرنا العظيم خليل فرح. دي كانت حلقتنا اليوم من برنامج النفاية، أتمنى تكون نالت إعجابكم، ما تنسوا تعمل إعجاب بالفيديو واشتراك في القناة، متابعتنا على كافة منصات التواصل الاجتماعي، ودمتم في أمان الله.